الو، ازيكم يا حلوين؟ النهارده عملت لكم وصفه طلبتوها مني كتير جدا. هنعمل ماسك للشعر. الماسك ده بيستخدم 10 دقايق فقط قبل ما تبتدي تغسلي شعرك. ده ماسك للشعر الافريقي اللي هو الشعر الخشن والشعر المجعد. ماسك جميل جدا جدا جدا. بس قبل ما ابدا الوصفه، عشان وصفه حلوه قوي، يا ريت تعملوا لايك وتعملوا سبسكرايب وتعملوا شير في الاخر علشان الفيديو يوصل لاكبر عدد من الناس. هبتدي بالطور الزيتي وهضيف 50 جرام من زبدة الكاكاو. هضيف وراهم 30 جرام من اللانت 16 اللي هو ستيل الكحول، و50 جرام من شمعة BTMS 50. وده الطور الزيتي بتاعي. الطور المائي هبتدي ان انا اضيف الماء المقطر واخدت منه 728 جرام. وانا بجيب الماء المقطر بتاعي كله من الصيدلية علشان اضمن ان هو نضيف. ببتدي ان انا هي بتيجي عبوات كده زي ما انتم شايفين كده، 50 جرام. فهي بتبقى غلبة شوية عشان اقعد ان انا افتح بقى كل العبوات دي. بس كده دي اضمن طريقة ان دي فعلا مية مقطرة ومية نضيفة، انها مش مغشوشة يعني. اللي عايز يضيف هيدروسول عشبي مثلا، يبقى هتخصمه من نسبة المية، تعوضوها يعني بالهيدروسول. هضيف 20 جرام من خلاصة الصبار المائية، ودي انا جبتها من مصنع الابجي. وكذلك بقى زبدة الكاكاو والزيوت اللي انا هستخدم في الاخر زيت الفانيليا، انا جايباه برضو من عندهم. هاخد الطورين على حمام مائي على النار لحد لما الشموع بتاعتي تدوب والمية تسخن علشان اضيفها للطور الزيتي بتاعي. دلوقتي لما شلت الطور المائي بتاعي ضفت له 10 جرام من السترومونيوم كلورايد اللي هو ماء البلسم. نسبة قليلة جدا، وانا كمان جايباه من بره فتركيزه 30%، يعني حاجة بسيطة جدا جدا مش مؤذية خالص، يعني كأني بالظبط ضفت يعني كأني بالظبط ضفت 3 جرام. تحاولوا ان انتوا تسألوا على النسبة بتاعة نسبة التركيز بتاعة سترومونيوم كلورايد، بيجيبوا تركيز 30%. هبتدي بقى اخلط بالهاند بلندر بعد لما ضفت الطور المائي بتاعي للطور الزيتي. السترامونيوم كلورايد لازم تضيفوه بعد لما الطور المائي يسخن، لانه مش هيدوب. لو انتوا ضفتوه من الاول مش بيدوب خالص، وبيبقى يعني بيبقى زي حتت كده مكلكعة في المية.
والناس اللي بتستعمل البي تي ام اس من مصر يعني ما بيدوبش بسهولة. ممكن ان انتوا تضربوه الاول في الخلاط كده، يعني في الخلاط البن او كده، عشان يبقى بودرة، عشان يدوب اسهل يعني. هنا بقى قوامه تقل تماما، هقيس حرارته لو اقل من 40. هبتدي ان انا اضيف بقية الاضافات. هنا الحرارة طلعت 35. هبتدي بقى اضيف 50 جرام من زيت الفانيليا. طبعا ده مش زيت اساسي يعني. ريحته جميلة جدا جدا، رهيب يعني. الريحة دي بتخلي الناس يبقوا عايزين يشتروا منك اكتر، لان الريحة فظيعة يعني. هضيف بقى 30 جرام من خلاصة البلوط المنشاري، اللي هو الساو بالميتو. ده بيعالج مشكلة تساقط الشعر. بيقلل التساقط جدا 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 يعني، بيعمل معجزة يعني. لو انت عندك خلاصة تانية عايزة تضيفيها ضيفيها، او ممكن تعوضي الخلاصة دي بخلاصة صبار. ما يجراش اي حاجة لو مش عارفة تلاقيها يعني. دلوقتي انا هقيس البي اتش. مهم قوي ان احنا نقيس البي اتش في منتجات الشعر. هنا البي اتش بتاعي طلع 6، طلع عالي قوي. انا عايزاه 4.5، 4.5 عشان يديني ترطيب. فهوريكم بالظبط انا عملت ايه علشان انزل البي اتش. ناس كتير قوي بيقولوا لي مش عارفين ازاي. انا جبت كده معلقه من ملح الليمون، وبضيف عليها حاجه بسيطه من الماء المقطر. دوبه كويس قوي قبل ما ابتدي ان انا اضيفه للماسك بتاعي. وتضيفوا مش يعني ما تعملوش كميه كبيره، وتضيفوا شويه شويه شويه. وتقيسوا البي اتش عشان ما ينزلش قوي وترجعي تعليه تاني وتبقى شغلانه بقى. عموما لتعلية البي اتش تقدري تعملي محلول هيدروكسيد الصوديوم بتركيز 10%، يعني 90 جرام ماء مقطر و10 جرام هيدروكسيد صوديوم، وتضيفي منه نقاط. دي طريقة تانية برضو لتعلية البي اتش. هبتدي بقى اضيف واقلب. بس حاولوا ان انتوا تضيفوا كمية اقل من ان انا ضفتها، عشان يعني ما البي اتش ما ينزلش قوي يعني، او تبقوا متحكمين في البي اتش اكتر. ده اللي قصدي اقوله يعني. خدت بقى عينة من الكريم بتاعي، الماسك يعني، وبنزل عليه بالماء المقطر وادوب. عشان انا جبت ورق بي اتش جديد، مش زي القديم اللي كان عندي، اللي ممكن انزل بالمنتج. طلع مكتوب عليه ان لازم ان انا ادوب المنتج قبل لما اقيس البي اتش، ادوبه في مذيب يعني. الماء مقطر مذيب. ده البي اتش الجديد، حتى الوانه مختلفة وكان ملخبطني شوية بصراحة. هنا البي اتش بتاعي نزل لغاية 4. دلوقتي بقى هقدر ان انا اضيف المادة الحافظة بتاعتي بامان يعني.
انا هضيف 7 جرام يعني بواقع المادة الحافظة اللي عنده. تقدروا تضيفوا مثلا فينوناب، تقدري تضيفي فينوناب بنسبة 1%. بخلط بالهاند بلندر عشان اضمن ان المادة الحافظة اتوزعت كويس في الكريم. الماسك ده تقدري تستخدميه كل ما تبقي هتغسلي شعرك تعملي ماسك 10 دقايق بالظبط وتشطفي شعرك. بعبي الماسك بتاعي في عبوة كيلو، انا عاملة كيلو بحاله. والعبوة بتاعتي طبعا متعقمة كويس قوي بكحول ايثيلي 70 ومنشفاها بكلينكس. وبراعي طبعا ان ما يبقاش فيه بواقي كلينكس في العلبة قبل ما اعبي. وابتدي بقى اخبط كده علشان فراغات الهواء اللي بتكون موجودة دي ممكن تبوظ لي المنتج. ولو عجبك الفيديو ما تنسيش تعملي لايك وسبسكرايب وتفعلي الجرس، وياريت كمان تقدروا تعملوا شير للفيديو علشان يوصل لأكبر عدد من الناس. وميرسي جدا على المشاهدة.